أبد ما جيت أبارك لك، ولكن جيت بوصيك على اللي ناوي تدخل به الليلة معذبتي. ترى لولا الظروف اللي عطتك وحدت محاكي، قسم بالله ما تدخل عليها لو على رقبتي. ولكن النصيب أقوى ولا أدري وش أسوي فيك. نعم صارت معذبتك ولا صارت معذبتي، كذا شاءت بنا الأقدار تحرمني لأجل تعطيك. كذا لازم عشان تفوز أنا أخسر بتجربتي. تراها غالية جدا وتكفى والله، خليك تدللها تدلعها تنسيها مصاحبتي. أنا من كثر ما أغليها أحس إني بديت أغلي، ولا تسأل بأية حال ولا وشي مناسبتي. لأنك لو بتسألني بتسمع شيء ما يرضيك. لذا يا أخوي لا تسأل ولا تسمع لأجوبتي. أبيك تحطها في داخل عيونك وبين يديك، وهي دلوعة اعتدت على كثرة مداعبتي. تداعبها شوي شوي حتى تشتهي طريق، وشاغبها إلين تقول لك بطل مشاغبتي. وإذا هي ما لها خلقك ولا تضحك ولا تسليك، تحملها واسألها يا عمري ليه عاصرتي. وبالك أسمع عنك يوم تضربها وهي تشكيك. ما يحتاج أوري لك بفن الضرب موهبتي. صحيح أنك بتملكها ومعك العقد والتمليك، وأنا عارف حدود الله ومن حقك معاقبتي. ولكن قل لها المجنون وصاني وهو يعنيك، يقول انه بينتظرك ولو شيب وشيبتي. وانا مجنونها اللي ما نساها وانت ما يمديك، تغطي ذكرياتي في هواها وربع تجربتي. أحس إني تماديت كلامي والغضب حديك. لو إنك في مكاني ما تفكر في محاسبتي. كيفك إني تركت الليلة أشغالي عشان أجيك. دخلت القاعة برجلي ولا أدري ويش عاقبتي. وانا ما جيت اخرب عرسك الليله وانا اذيك، انا جيتك عشان اخاطبك واسمع مخاطبك.
لكن ما قدرت اني اقوله وانت ما يخفيك. اخاف اني اذا قلته تقوم وتقطع رقبتي. ابد ما جيت ابارك لك ولكن جيت ابوصيك